مع مختار. بالله انا عندي بولو 7 مازوت، مركب عليها موتور بولو 6. الكرهبة تبارك الله معناها في الكياس consommation مريقلة، موتور تبارك الله عليه في tirage على الاخر، sauf que. عسلامة مختار، بالله انا عندي بولو 7 مازوت، مركب عليها موتور بولو 6. الكرهبة تبارك الله معناها في الكياس consommation مريقلة، موتور تبارك الله عليه في tirage على الاخر، sauf que عندي مشكلة بركة، صوت الموتور ياسر كاسح. Vidange ديما اموره مريقلة كل شيء، ما نعرفش شنو هي السبب، ديما موتور الصوت نتاعو كاسح. يعني باش نسمعك صوت الموتور مختار. صوت الموتور كاسح على الاخر، حتى الداخل كي تبدا تسوق تحس ال vibration تاع الموتور على الاخر.